الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله ولله الحمد الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسمى بملائكته المسبحة القدس وثلث منهم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء والتحميد خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى زاهد الأواب الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان سيدنا عثمان